التوثيق وايد مهم لأن اليوم بيخدم دراسات وبيخدم بحوث علمية تخدم التنوع البيولوجي المحلي اللي عندنا في الدولة. حشرات أنا وثقتها وما نشرتها لين اليوم لأسباب علمية، إنه ممكن تكون في اكتشافات إماراتية تتسجل باسم دولة الإمارات، حشرات يكتشفونها لأول مرة. وايد مهتمة في هاي المجال إني أنا ياسة أمارس هوايتي، الشي اللي أحبه في نفس الوقت أنا ياسة أخدم دولتي.